يأتي بعدي من هو أقوى مني ويعمدكم بالروح القدس باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. عظيم يوحنا المعمدان، مش بس هو أعظم مواليد النساء مثل ما شهد له الرب لأنه هيك قال، بس هو عظيم. عظيم لأنه عرف حجمه وعرف هو شو قدام الله وشو دوره قدام الله. ما حاول ولا بيوم يلعب دور أكبر من دوره ولا ياخذ محل الله، مع أنه كثيرين منا بيحطوا حالهم محل الله وبصيروا يحكموا على الله وعلى الناس. بيحكموا على الله إذا حكم أحكام أو تصرف تصرفات مش على ذوقهم، وبيحكموا على الناس لازم هذا يكون منيح وهذا مش منيح، هذا السماء وهذا جهنم، لأنه مش ماشي بحسب تركيبتهم وأفكارهم. بينما يوحنا عرف نفسه، هو اللي امتلأ من الروح القدس ببطن أمه، مثل ما قال الملاك لزكريا: وسيمتلئ من الروح القدس وهو بعد في بطن أمه. رغم أنه رأس فرح قدام تابوت العهد الحي مريم العذراء اللي حمل يسوع المسيح، لما التقى بالمسيح كان ما قال له: مين أنا لعمدك؟ أنا محتاج أعتمد منك. ولما الرب قال له: دعنا هكذا ينبغي أن نتم كل بر، أنا بالتواضع وأنت بالطاعة، وشاف روح الله نازل على يسوع، قال: رأيت وشاهد بأن الروح نازل عليه هذا المسيح. ولما راد يدل على المسيح قال: هو ذا حمل الله حامل خطايا العالم. ولما اجوا الرسل يقولوا له: هذا اللي انت شهدت له عم بيعمد ناس اكثر منك بيتبعوا اكثر منك، قال لهم: ما حدا بياخذ هالمجد ما لم يعطى له من السماء، له ان ينمو ولي ان انقص. لهيك بيقول القديس يوحنا عن ذاته انه هو منه اهل يربط حذاء الرب، وبقول عن حاله: انا لست المسيح ولا ايليا، انا صوت صارخا في البريه اعدوا طريق الرب مهدوا سبله. وهو هالصوت اللي ما قبل يسكت قدام الباطل. لهيك وبخ هيرودس: ما بحق لك تاخذ مرت خيك، ودفع حياته ثمن لغيرته على شريعه الرب، قطع له راسه برقصه من هيروديه. بس صوته ما سكت، لانه يوحنا يسوع شهد له بانه هو اعظم الانبياء. بيبقى السؤال الكبير لنا نحن المسيحيين اليوم: قديش مستعدين نشهد ليسوع؟ قديش مستعدين نقدر الروح القدس اللي أخذناه من يسوع وما أعطانا يا يوحنا؟ أنا أعمدكم بالماء، لكن يأتي بعدي من هو أقوى مني اللي بعمدكم بالروح القدس. وين نحن من هالحقيقة؟ وين نحن من حب الله؟ وين نحن من الشهادة لله؟ اليوم مع كل أسف نحن بلبنان، مع أنه مطلوب منا نكون كنيسة الشهادة، كنيسة اللي قال عنها قداسة البابا أكثر من الوطن هي رسالة. قديش عم ندفع ثمن شهادتنا للمسيح؟ اليوم نحن عم نصرخ يمين وشمال لزعمائنا مين ما كانوا يكونوا، مثل ما بنصرخ لأي زعيم بيمرق ونحط صورته بالروح بالدم: نفديك يا فلان، نفديك يا فلان، نفديك يا فلان. بينما المسيحيين بمصر اللي شافوا امبارح هالمجزرة اللي صارت قدام كنيسة القديسين، شو كانوا عم بيصرخوا؟ بالروح بالدم: نفديك يا صليب الرب. شوفوا الفرق بين لمن عم بيصرخوا ونحن لمن عم نصرخ. شوفوا لمن عم بيدفعوا حياتهم ونحن لمن عم نحرق حياتنا. شوفوا لمن مستعدين يموتوا ونحن مستعدين كرمال مين نموت ونتخانق. شوفوا ان لمن عم بيعيشوا ونحن لمن عم نعيش. شوفوا نحن كنايسنا اللي مفتوحة بكل مكان، بكل زاوية في مزار، واليوم شوفوا عدد الموجودين بالكنايس قدام الموجودين بالحفلات وبالرقصات. شوفوا بالعراق قديش عم بيدفعوا ليقدسوا قداس، يمكن حياتهم ثمن دخولهم على الكنيسة وبعدهم عم بيروحوا. بمصر نفس الشيء، بنيجيريا نفس الشيء، وبغيرها وبغيرها من هالبلاد اللي عم كلكم تسمعوا عنها. ونحن المسيحيين بدنا نتعرف على كل شيء إلا على يسوع. بدنا نتعرف على الكمبيوتر والإنترنت وكل الأمور. امبارح داخل على أحد المواقع بالإنترنت واليوتيوب على صور محطينهم من بعد التراتيل تبعي، أنا حاطين هيك ويب سايتات بيجوا على اليوتيوب على بعضهم،
داخلين بالملايين على الشعب بلا طعمة، بالملايين العدد موجود على حد الصورة، وعلى كلمة ربنا وصلوات داخل 5 6 10 50 100 يكتر. ليش؟ لأنه الناس ما فاضية تسمع ربنا. لهم آذان ولا تسمع، لهم عيون ولا تبصر. هالشعب سكر عيني وغمضه، سكر داني وبطل يسمع لئلا يرجع إلي فأشفيه. نحن اليوم بزمن تحدي، أنا وأنتم كلنا سوا، ونحن ببداية السنة. هل فعلا نحن مهيئين لعيد الغطاس؟ مثل ما بقول القديس بولس، نحن اللي اعتمدنا مع المسيح اعتمدنا معه في شبه موته لنشاركه بقيامته. هل مستعدين بكره بس نرش بالمي ما تكون عمليه روتينيه، نقول هالمي اللي عم تنزل هي مي نعمه لتجدد الحياه فيني وتعيد قناعاتي بهالحياه، لحتى بعد اليوم ما اصرخ لا لفلان ولا فلان، حاشا لي ارفع صوتي الا لمجد الرب، حاشا لي ابذل حياتي الا لله، وحاشا لي استسلم لحدا الا لله، وحاشا لي يكون في لي زعيم الا الله. بعد اليوم حاشا لي البس لون من كل الالوان الموجوده اليوم اللي بتنتمي لكل الفرقاء الا لون الله، لاني انا ابن الله فوق كل هدول. انا اعتمدت مع المسيح وانا دخلت بحياه الله والله دخل بحياتي. لهيك اخوتي المؤلم بالامر انه نحن بهالشرق بعدنا لهلا ما قدرنا نعيش وصيه واحده من وصايا الرب. لو عشناها وعرفنا نعيشها كان الشرق كله صار مسيحيه. حبوا بعضكم بعض كما انا احببتكم. انتم قولوا منحب بعضنا؟ منحب بعضنا كمسيحيين؟ نعم منحب بعضنا؟ اخر الناس اللي بنحب بعضنا هو نحن. كل واحد بده مصلحته، كل واحد يا ربي نفسي. لو كل واحد يفكر بالآخر، كل واحد يفضل الآخر على نفسه، مثل ما بقول القديس بولس إن المسيح لم يرضي ذاته بل أرضى الذي أرسله، مات عنا. لو كل واحد يموت عن الآخر ويحب الآخر مثل ما حبه يسوع كنا اليوم جماعة القديسين نحن. لهيك نطلب من ربنا بهالقداس ونحن عم نتهيأ لعيد الغطاس، مش بس نعمل خمير عجينة نحطها على الباب لأنه يسوع بيمرق هالعادات الحلوة، ومش بس نولع شمعة وننطر ربنا يمرق حدنا. ربنا ما بيمرق مرة بالسنة، ربنا كل دقيقة عم بيمرق بقلوبنا وبحياتنا. وبدنا نجي هالسنة على عيد الغطاس وفعلا متوجين بالنعمة، متوجين بفعل التوبة، متوجين بالخلاص، وفعلا نقول له يا رب اليوم أنا بحب أعتمد معك، بحب قبل ما يرش بيتي ورش غرفي وترش أغراضي ورش أنا يا رب اليوم بشاركك بمحبتك. أنت اللي حملت خطاياي لأحمل أنا مجدك. لذلك اليوم كلنا سوا رح يكون عندنا شعار حلو نقوله لبعضنا. فرح كتير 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 كبير أنا شاركني بخطيتي وحمل عني رب السماء. فرح كتير كتير كبير أنا شاركني بخطيتي وحمل عني رب السماء. حاوجع عيدة لتقولوها معي. فرح كتير كتير أنا حمل الله خطيتي وشاركني فيها أنا. صح؟ لا مش طويلة إني بيحملوا. فإذا فرح كتير كتير أنا حمل الله خطيتي وشاركني فيها رب السماء. شاركني بضعفي ليعطيني قوته، شاركني بموتي ليعطيني حياته، وصار هو حمل الله حامل خطايا. إلك حق تبقي هالكام يوم بنت أمك وبيك، إلك حق كم يوم تبقى بنت أمك وبيك، وإلك حق تبقى بنت بيك أمك هالكام يوم. بعد عيد الغطاس بتصير ابن العالم كله وابن الله، أكبر من بيك ومن أمك ومن العالم، بتصير أولاد الله. هلا أختك وأنت اثنين بالبيت أخوة، بعد عيد الغطاس بتصيروا الكل أخوة، لأن كلهم اعتمدوا صاروا أخوة. هلا طلع فيني قول هيدا مش أشقر قدي وأنا مش أسمر قده، بس بعد عيد الغطاس كل كلنا متساويين لأنه كلنا أخذنا صرنا خليقة جديدة بالمعمودية. بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد آمين.